الخارطة هي هيك. okay؟ احنا واقفين هون، احنا واقفين قبال الشارع، شايفين النهر هذا اللي قبالنا هون. وين النهر؟ وينه؟ وين خط النهر مش محطوط؟ يا هي النقط. صح، هو قال لك لازم نسوي احنا هيك عشان لازم نلف حواليه. نلف حول الشعب من غاد هيك ونقص الشارع، بنكون خليه يسخط، بعدين بنرجع نفس الرجعة لهون ونرجع هيك. لا هذا نرجع على بنيامينا. لا بس بس وين ترجع؟ ترجع بنيامين ولا تمشي هون او وين؟ بس قلنا بدنا نروح على هون ابصر شو؟ جان هود. هاي شمرة تيفا اللي هون الديش والورد والشعب. نروح عليها. هاي شمرة تيفا رحنا نروح لهون احنا. okay؟ فنمشي غاد هسه هيك ونكمل. Talk to me, talk to me general، وين احنا؟ تامر سامع، احنا هون بدنا لازم نعمل هاي اللفة هون، هاي النهر شايفه؟ نص الشارع. يا فين اخوان يلا. فين اخوان؟ وين هذلاك بعدين مش جايين؟ يما نضل نستنى، شو هذا ايش؟ شو هن كانوا سابقينكم على فكرة. ايه مش طريق غلط، شركيتها. لا هاي مي انجا متر.